السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده تلحيم الأسلاك الكهرباء الخاصة بالمكيف السبيريت. يفضل وقت اللحام إن أنت تعمل اللحامات بعيدة عن بعض تجنبا للمشاكل. يعني ده الطرف الكهرباء وده الطرف الأرضي وده الإرث. يفضل إن أنت وقت ما تيجي تقطع الأسلاك تخلي كده في مسافة بينهم علشان تجنبا للمشاكل لو حصل فيه ما يحصلش فيه مس بينهم وبين بعض. دلوقتي هنعزلهم أول حاجة هنلحمهم بالقصدير، بعد كده ألفهم بالعزل بالشكرتون وهيتحطوا هنا كده ورا المكيف. بس طبعا أول حاجة لازم يتعزلوا الأول ويتلحموا مظبوط. ولو عايزين وإن شاء الله يعني بحط لكم فيديو عن إزاي إن احنا نلحم الأسلاك دي بالقصدير عن قريب إن شاء الله، وبالتوفيق.